بعيدا عن التصنع صورت معكم فيديو ديال اجواء العيد. اجيو معايا تكتشفوا العيد، هو واحد السكينه، واحد الهدوء، واحد الاجواء اللي كنعيشوها مع الناس اللي كنحبوها. صورت معكم فقط مقتطفات من كل حاجه. وهنا من بعد ما سالينا وكملنا كلشي تقريبا في القرنه، ما لقيتش البنات كيفاش نصور لكم. وهنا طلعت للدار وبديت كنكمل الشغل. كيعجبني داكشي نعاود نفينيه مزيان. انا شديت هنايا راه بديت كنعاود نغسل كل حاجة مزيان البنات، وتبارك الله ما شاء الله البنات كاملين حادكات، كتعرفوا ديروا هادشي. فقط هذه واحد المشاركة صغيرة معكم. انايا المصيرنات كيعجبني نرقدهم في الخل والملح يا البنات باش كتحيد منهم ديك الزفوره وداك الشيء، وعاد كنعاود نغسلهم وعاد كنبدا كنقلبهم. وانتم شنو كديروا؟ حتى تشاركوا لي الراي ديالكم في les commentaires. والعيد الكبير حنا كنتسناو مرة واحدة في العام كيجي، كنعيشوا هاد الاجواء، كنتمرمدوا، كنغسلوا. انا واحد الانسان اللي كيعجبني نغسل هادشي ونتمرمد معاه، ماشي من داك le genre اللي كنقول لا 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 لا، ما نقيش، انا ما كنقدرش. لا لا، انا كنغسل الدواره اختي على حقه وطريقه كيف ما كتشوفوا. انا تنعطي الخاطر لهادشي. صافي هنا ساليت الكرشه يا البنات، اللي من بعد درت ليها الخماره والماء السخون، دغيا تحيدات ديك الجلدة القهويه. كاين الناس اللي ما كيحيدوهاش، انا كنحيدها، كيعجبني نشوف الكرشه بيضة. ايوا وهنا جيت كنقلب المصيرنات كيف ما كتشوفوا البنات. هذيك القضية ديال المحقن راه ما خداماش، انا بعدا ما صدقات لياش، وجيت كندير السفود كيف ما مولفه كنخدم به كل عام. ايوا هنا صافي قلبت المصيرنات كيف ما كتشوفوا، وتا هما غادي نعاود مرة اخرى نرقدهم في الخل والملحه وغنخليهم يترقدوا مزيان كما. ايوا هذه هي اجواء العيد البنات، اجواء بسيطة جدا، ما فيها تصنع، ما فيها حتى شي حاجة. وهنا درت واحد الشليضه اللي بسيطة جدا مرافقة لداك الشوا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، ومرحبا بكم جميعا. واللي كتشوف القناة اول مرة ما تنسانيش ب abonner وديروا j'aime و commentaire وبارطاجيو معنا الاجواء ديالكم حتى نتوما كيف داز عيدكم. ايوا الدخاخن هنا بقات كتشاير يا البنات، فكها يا من وحلتيها، ودوك الدخاخن دخلوا للدار. وحتى هاد الريحة راها زوينة، ولكن زوينة غير في ديك الوقيته اللي كنكونوا كنشوفوا فيها. من بعد منين كنساليو ضروري كنبغيو نحيدوا هذيك الريحة الدخان، كنبغيو نحيدوا ريحه الزفوره، كنبغيو نخليو الدار في واحد الاجواء اللي زوينة. ايوا هنايا تنقول لكم صحتكم وراحتكم، حنا دزنا للشوا وسالينا في هذه المرحلة، ولكن ضروري ما نعطرو بالمعطر Golden Dust اللي غادي يحيد لينا ريحه الزفوره وغيحيد لينا الريحة ديال الشوا. وهنا كنقول لكم مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة والرزق والتيسير. مع السلامة.